من رضي بما قسم الله له واسعه. داكشي اللي عطاك الله ديال الصحه رضيتي به غيقدك، غتقضي به الغرض ديال الفلوس، ديك المراه اللي عطاك الله، داك الرجل اللي عطاك الله، دوك الاولاد، دوك البنات، اي حاجه عطاها لك الله رضيتي بها غتقدك. الا ما رضيتيش واخا يعطيك الله عز وجل جبال من الاموال ويعطيك قناطير مقنطره من الذهب والفضه، ما عمرها يقدك. ديما خصك، ديما خصك تكريدي، ديما خصك تقلب.